كانوا رجال جاء عندنا قلنا لازم بنزور يعني. صح ولا لا؟ ولا رجال كبير بيجي عند صغير ما بروح له لا بس. حتى رايحين على بومبي من هناك بكره ان شاء الله. على الاماراتين. طيب ما حلو ليه ما تروحوا من حلوة بس؟ لا والله كنا نابين نسال اختي. لا بأس. حج وحاجة. حاجة. فازور اختي. حج وحاجة. ازور من ما اتوقع. قال حج وحاجة علينا دين ولا قبلنا حاجة. لا قبلنا حاجة. حج وحاجة. علينا دين ولا قبلنا حاجة. الله يسلمك. كيف سهلت ان شاء الله طيب؟ امور طيب ولا يا مبسوطين؟ الحمد لله. من قبل من يومين كذا على جات سخونة وبرودة. لا كل الناس مش انت. وجاء الحال جرها ويتنعدل. قال كيف؟ قال جرها ويتنعدل. كان مثلا وكيت جامد بالله. جرها ويتنعدل. قال الرجال مسكين أني حالك تابع راح يفك الحين عشان الغداء يفك له الغداء راح قال محمد 10 أضراس يقول له قرر واحد بيكاتي اسمعنا قول يصير 10 أضراس عشان كل واحد ضرس وورد ويصير معاهم دخل عطس يوم عطس قال قولها يعني يقول الحمد لله قولها قلت لك تلقى 10 وفكر رجال مخه كله هناك ها؟ مخه هناك. زحمة والأكل ما هو طيب. والله ما هو طيب. ما هو طيب مرة. أنا أول حتى يوم الحد ما أجلس هنا. الحين رحت شهر ما راح سبي مسافر وراح بيت. شهر الناس هذا كان يصور كده هذا. أبغى بشرو بجار. يتوار قديم من يبرد ذكرني. أبدأ جار وشان نعرف نسوي كل جار وجار وسط. كلام بعد كلام. أنا فعلا زحمة يا أبو سعيد حاليا أبو علي وياي في البيت بس رحنا الباكس ردينا ومرينا لحسين بريكي ويسمع له شو اللي حكيت ويا أبو علي اسمع منه. ها أبو علي قول له شيء يلا ها. كيفك أول مرة يا أبو سعيد؟ طيب إن شاء الله. وما شاء الله الشخص اللي رحنا عنده وكأنه اليوم وصل من شبوة من اليمن. لهجته شبواني. أيوة. ويحفظ أشعار كمان حق البلاد. أيوة. ويفهم الناس. أيوة. سبحان الله يعني. سبحان الله. وإنسان طيب جدا يعني. نعم. أبو سعيد رحنا حضرنا في الأخذ الزواج حق قوم بايزيد ولد أحمد بايزيد. رحنا وجلسنا هناك في المسجد وردينا البيت ويوم ردينا من هناك ما كان هذا عيالي في البيت. الفرصة جبنا أبو علي جلسنا وياه شوي هنا بعدين بيرجعوا إن شاء الله إلى السكن مع لهم. وش أخباركم أنتم؟ شو اللي جو عندكم أنتم؟ كيفكم طيبين؟ يا الله بلغ السلام لجميع أخوانك. إن شاء الله نشوفكم بالخير. سلم على الأخوان كلهم اللي عندك. أيوة. وربنا دائما يجمعنا في جلسات حلوة إن شاء الله دائما في أفراح إن شاء الله. حياك الله. إن شاء الله بصور أنا لمقابلة الحسين البريكي سجلنا شوي برسل لك إن شاء الله. يلا مع السلامة.